المرض النفسي. الحالة النفسية حقيقة وواقع نعيشه ونراه إما في أنفسنا أو في أقارب لنا، أو على أقل تقدير نسمع عنه في المحيط الاجتماعي الذي نعيش فيه، أو على شاشة التلفاز في برنامج أو مسلسل درامي. والأمراض النفسية كثيرة، وبعضها بسيط يمكن علاجه بأدوية ومتابعة بسيطة، ومدة علاج لا تتعدى بضع أيام أو أسابيع، وبعضها تزداد خطورته ويحتاج لعلاج دوائي واستخدام وسائل أخرى، مثل الجلسات العلاجية النفسية التي ينفرد فيها الطبيب النفسي بالمريض ليستنبط منه بنفسه ما يتعبه ويرهق نفسه. وهذا العلاج يتطلب وقتاً طويلاً نسبياً، قد يستمر لشهور وسنوات. والأمراض النفسية أنواعها كثيرة، ومنها ما نعرفه بحكم تكرر مشاهدتنا لأعراضه في نفوسنا أو في قريبين منا، مثل مرض القلق والاضطراب الوجداني والاكتئاب والتوتر الشديد في أوقات الامتحانات. ومنها أمراض أخرى أقل في أعداد حالاتها، وقد لا نعلم عنها الكثير، وتعتبر أكثر صعوبة في علاجها والتعامل معها، مثل حالات الإدمان بأنواعها المختلفة، والاكتئاب المزمن السوداوي الذي قد يتسبب في تفكير الشخص بالانتحار، والفصام الذهاني أو ما نعرفه بالشيزوفرينيا، والتوحد، وهي الحالة التي جسدها الفنان أحمد حلمي في فيلمه الرائع آسف على الإزعاج، والبارانويا، وهي الحالة التي نسميها جنون العظمة، وأشهر من أصيب بها وتجسدت في أفعاله هتلر، وعربياً كان معمر القذافي مثلاً. ولأن هذه الأمراض النفسية كثيرة وتختلف في أعراضها وأثرها بشكل كبير، فسوف نتحدث عن الدلائل التنجيمية التي تتواجد بفعل وضعيات الكواكب والزوايا بينها في الخارطة الشخصية لكل إنسان، وتعطي إشارات باحتمالية تعرض الإنسان لمرض نفسي معين، ولا تجزم الإشارات التنجيمية بذلك أبداً، ومن يقول بغير ذلك لا تصدقوه. فالإنسان كائن واسع الإدراك ومخير في أموره التي يحاسبه الله عليها، ومسير في كل ما يحفظ له حياته. فأنت تملك الفعل ولا تملك تغيير نمط دقات قلبك، وسوف نخصص لكل مرض نفسي دلائل معينة في الخارطة الشخصية تدل عليها. ولن نتحدث عن كل هذه الأمراض بكل تأكيد، ولكن سنقدم عدداً منها، وتكون نموذجاً سهلاً وبسيطاً. الاكتئاب في الخارطة. ونبدأ مع مرض الاكتئاب، وهو مرض شائع في أوساط كبار السن خاصة، وبكل أسف أصبح يصيب حتى الشباب وهم في سن الأمل والانطلاق والحلم، وهذا له أسباب كثيرة. ومرض الاكتئاب دلالاته في الخارطة الشخصية هي: إذا كان لديك رقم 8، وجود كوكب زحل في البيت الأول أو البيت الخامس ويكون متراجعاً في السير، وجود كوكب زحل في أي بيت بحدود برج الجدي، والأقوى لو كان في البيت الأول أو الخامس أو العاشر، وجود زاوية تربيع أو مقابلة سلبية بين كوكب زحل في البيت الأول وكوكب المريخ أو كوكب بلوتو. تواجد كواكب كثيرة في برج الجدي تؤدي إلى التفكير العميق، وأحياناً إلى وقوع في نحس، مما يؤدي إلى الاكتئاب. كوكب الزهرة متضرر في خارطة ونكسات عاطفية، يقع البيت 12 في البيت الأول، تكون مهموم وهمك داخلي، وكآبة تظهر من حين لآخر. وثاني الأمراض التي نبحث عن دلائل أو إشارات في الخارطة الشخصية للإنسان تشير إلى احتمال إصابته بها هو مرض الفصام، أو ما نعرفه بالشيزوفرينيا أو ازدواجية الشخصية. ومن أهم الملاحظات التي يخطئ البعض في ذكرها أن يقول أن مواليد برج الجوزاء مزدوجي الشخصية ومصابون بالشيزوفرينيا، وهذا خطأ شائع وغير صحيح. هناك فرق بين ازدواجية مواليد برج الجوزاء بسبب هوائية الطباع، فهم برج هوائي،
يتغير رأيه ووجهة نظره ونمط حياته ومزاجه الشخصي بسهولة وعلى فترات متقاربة. وفرق بين الفصام الذي نتحدث عنه. الفصام عبارة عن شخصين مختلفين تماماً عن بعضهما البعض وممثلان بشخص واحد، وهو حالة إلى حد ما مستقرة على هذا النمط، وصاحبها يعاني فعلاً من عدم استقرار نفسي وحالة سيئة. أما الدلائل والإشارات التنجيمية التي تشير إلى احتمالية إصابة الشخص بالفصام في خارطته الشخصية فهي وجود الشمس في برج الدلو بزاوية صعبة سلبية مع كوكب أورانوس، وجود كوكب زحل متراجعاً في البيت الأول، وجود كوكبين متضادين في الأثر النفسي على الشخص. ومن أمثلة ذلك وجود كوكبي المشتري وزحل في نفس البيت. وهنا نحدد بيتين على وجه التحديد، وهما البيت الأول والذي يعبر عن شخصية الإنسان أمام المجتمع، والبيت العاشر الذي يمثل الوجهة الاجتماعية والوضع الاجتماعي للشخص. فكوكب المشتري يضفي شعوراً إيجابياً دائماً، وكوكب زحل يلقي بالحمل والمسؤوليات والنحس على الشخص. وهنا يحكمنا في الاستدلال قوة وضعية كل من الكوكبين، فتراجع المشتري يقلل من أثره، وعدم تراجع زحل يقلل من نحسه. مرض التوتر والقلق المزمن. وثالث الأمراض النفسية التي نتحدث عن دلائلها التنجيمية هو مرض التوتر والقلق، وهي حالات مشهورة ومعروفة وتصيب الجميع بدون استثناء، وخاصة الطلاب في أوقات الامتحانات. ولكن مثل هذا التوتر والقلق اعتيادي ومؤقت ويصيب الجميع. إذا نحن نقصد حالة التوتر والقلق عندما يتحول لمرض نفسي فعلاً ومزمن ويزعج صاحبه، أن يكون الشخص مصاباً بداء التوتر دائماً أو في غالب الوقت. وطبعاً هذا وضع في منتهى الصعوبة. ما دلائل ذلك في الخارطة الشخصية؟ وجود كوكب المريخ في البيت الأول متراجع أو يرتبط بزاوية سلبية مع كوكب زحل. عكس هذه الوضعية السابقة أن يحل كوكب زحل محل كوكب المريخ، وتستمر نفس الزاوية بينهما. وجود كوكب أورانوس في البيت الأول أو في البيت العاشر. وجود كوكب أورانوس في البيت الثالث أو البيت التاسع، وهي بيوت تؤثر في الدراسة والامتحانات. البيت الثالث يؤثر على الدراسة المدرسية، والبيت التاسع يخص الدراسة الجامعية والأكاديمية. تراجع كوكب عطارد في البيت الثالث أو البيت التاسع. تراجع كوكب عطارد لحظة الميلاد في أي بيت. حالة ستريس قد تظهر لبعض الأشخاص لوقت مبكر، وبعضهم تظهر لهم في حالة اقتران زحل مع زحل، أو يكون في حالة صعبة مع أورانوس.